بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أنا يا ربي الذي لم أستحيك في الخلاء ولم أراقبك في الملاء، أنا صاحب الدواهي العظمى، أنا الذي على سيده اجترى، أنا الذي عصيت جبار السماء، أنا الذي أعطيت على معاصي الجليل رشا، أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أسعى، أنا الذي أمهلتني فما رعويت، وسترت علي فما استحييت، وعملت بالمعاصي فتعديت، وأسقطتني من عينك فما باليت، فبحلمك أمهلتني وبسترك سترتني، حتى كأنك أغفلتني ومن عقوبات المعاصي جنبتني، حتى كأنك استحييتني.